السلام عليكم المشاهدين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس؟ على خير. اليوم عاوتاني جينا عندكم عاود نوريوكم واحد الوصفة ديال الشتاء، واحد الخبيزه الزرع. كندقوا هذه مانتا، كنقيوها، كنحيدوا لها غير الوريقات، غير الوريقات هيدا، وكندقوها في المهرز ولا في الماكينة. هذه مريوته، هذه السلمية حتى هي كنقيوها ونحطوها له غير الوريقات. هذه مريوته الحلوة دايرة بحال النعناع، ها هي هذه كتكون في القصر الكبير بزاف. هذه مريوته الحلوة، هذه مريوته جرارحيه، هذه اللي عندها العرق بويض ما كنديروهاش، انا غير وريتها لكم وصافي، كل واحد وشنو كيدير. حنا ما كنديروش حنا هذه، كاينه اللي كيديرها الدواء حاجة اخرى، حنا ما كنديروهاش. هذه مريوته جرارحيه. حنا كنشدو الوريقات ديالنا، وإلا بغينا نخلطو شوية ديال النعناع، النعناع الحر، نقطعو غير الوريقات غير بحال هادو، حتى هما كنحطوهم في الماكينة. اللي عنده ماكينة اليد يطحن، واللي عنده مونينكس يطحن بها. النعناع هذا النعناع الحر، هذا النعناع عادي، اللي بغى يقطع عريشات هكا غير هادو بلا عروق ويطحنهم. انا غنوريهم لكم، غنطحنهم ونوريهم لكم. ها حنا رجعنا عندكم المشاهدين ديالنا. ها الملحة، غادي نكبو شوية الزيت، ها انت زيت العود، ها، وغادي نفركوها نحكوها بيدنا. هذيك العريشات اللي وريتكم ها هما طحناهم، طحناهم باش نعجنوا بهم. ها نعملوها شوية خفيفة، ومن بعد ما يطيب غادي ترشوا عليها شوية السكر، واللي عنده العسل يعمل واحد معلقه د العسل، النافع، حبه حلاوة الا عندك مدقوقه ديرها لهم، كتجي زوينة بالنافع، العيال كياكلوها. وتبارك الله على المشاهدين ديالنا. ها الخبيزه اللي عملناها هانت اللي كيبغي يفرتتها يفرتتها هكا ويعمل لها العسل ولا السكر، كتجي زوينة، العيال كياكلوها، يعني كتجي بحالها بحال حنا كنقولوا لها الرفيسه، حتى هذه كيقولوا لها الرفيسه حيت فيها الزيت. ها ايوا ها الخبز ديال المريوته، فهمتي؟ ها هي اللي بغى يزيد يقطعها كلها يقطعها كلها ويعمل لها شوية ديال السكر ولا شوية د العسل، وراه كتجي غزاله. هاي.